بص انا هقولها لك تاني عشان ما تشايلنيش ذنبك، انا ما كنتش اعرف ان الكلام هيجيب مشاكل، انا اتكلمت عادي كده يعني. انت بقى كدبت عليها واقنعتها انك انت راجع مخصوص عشانها، ده موضوع تاني. هو مين قال انا مش راجع عشانها؟ انا ما كدبتش، انا فعلا رجعت عشانها. المشكله مش فيك، المشكله فيها هي وفي المجتمع ده كله. المجتمع ده مش سهل، بيعقد كل حاجه. في دي معاك حق، احنا ساعات حتى بنسبق ونشيل هم الحاجات اللي لسه ما حصلتش. بالظبط، احنا كنا مبسوطين واكسايتد، كنا فعلا سعداء. طب انت عارف انا دلوقتي ما اقدرش اكلمها. ليه ما تكلمهاش ليه يعني؟ عشان عارفها هتكسفني وهتقولي كلامي ده. هي نمرتها كام؟ قول بسرعه قبل ما ارجع في كلامي. الو مين؟ اونكل حسين؟ اونكل حسين بابا خالد؟ اهلا يا اونكل. ما تيجي اجوزهولك يا رجل. هو شكله ايه؟ عندك صوره ليه؟ عنده فيسبوك. هو عنده وابنه ما عندوش. طب وريني صورته. تخيلي عايز يشوفني ويعزمني، قال انه ما سانيش ابدا، وقال ان عمره ما شاف خالد مبسوط الا معايا. الراجل ده قمر قمر، كانه حاسس بيا. لا والله. بصي انا عارفه ان انا حساسه، او يمكن بقيت حساسه بزياده علشان طول الوقت في ناس عماله تضغط وتتك. زي ما انت قلتي قبل كده، بيقعدوا يضغطوا ويتكوا وبيوجعوا، فغصب عني ما بقتش قادره ابسط الامور. طب يلا بقى وريني صورته. امسكي البسي. مش عارفه البسي. خلي بالك ده كان سفير وبرنس في نفسه قوي. البس ايه؟ افندم قولي لي انت، انا البس ايه؟ اديني نبذه عنها، بريف صغير كده عن دماغها. هي ايه مشكلتها؟ بص يا سيدي، اماني دايما واخده وضع الدفاع عن النفس. عارف وقفه الملاكم دي؟ دايما بتتهم الناس ان هم شايفينها ضعيفه وصعب عليهم. ليه؟ يعني ايه؟ عشان ما اتجوزتش. وهي ما اتجوزتش ليه؟ تتجوز مين؟ يعني ايه هتتجوز مين؟ اماني لازم تحب، واماني ما بتحبش بسهوله. فهمت؟ ايه كمان؟ دايما بتحتد عليا وكلامها ناشف، ببقى اتعصب عليها بمسك نفسي بالعافيه. يعني هي اللي غلط وانت اللي صح. طيب احكي لي عنها اكتر. كانت بتلومني على السفر وانها تعبت من غيري، قلت لها ده من حقي مفيش فايده. طب الموسم اللي فات نبدا حاجه جديده، نفس الاسطوانه المشروخ. هجرتني، سبتني، نسيتني. كل اللي قلته صح، انت فعلا هجرت ونسيتها. انا ما نسيتهاش. وهي تعرف منين؟ سالت عليها؟ سالت على امها؟ لا طبعا. حضرتك هاجرت وعملت حياتك، هي بقى ما اتجوزتش وفضلت تحبك وما قدرتش تتعرف على حد تاني. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.